سلام البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم كما كتشوفوا معايا غادي نخرجوا شوية على برا. مولفين ديما كنصوروا غير في الدار وغير في الكوزينة. اليوم قررت انني نخرج وقلت علاش لا ما نصورش معكم بعض اللقطات وتشوفوا الخريجه كي دايرة. ديما الدار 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 ضروري كطلع لينا في الراس، ولا بد خاصنا مرة مرة نخرجوا ونبدلوا شوية الروتين ونبدلوا الجو. هنايا كما كتشوفوا غادي نخرج لواحد الجريدة وغادي نديكم ان شاء الله معايا ونخليكم مع الفيديو. اول حاجة هنايا كما كتشوفوا درت بيتزا، انا ما صورتش معكم المراحل باش ما يجيش الفيديو طويل. المهم غير بيتزا كما كتلاحظوا غادي نديها معايا. هنايا درتها في الفران على ما يذوب الفرomاج، وهنايا صايبت الخضرة مسلوقة كما كتشوفوا، بطاطا خيزو واللوبيا، درت مع زيت العود ومليحه وكمون. المهم خضرة مسلوقة صافي. هنايا كما كتشوفوا البيتزا ها هي خرجت من الفران صافي، داب الفرomاج. غادي نقطعها هكا مرصوات وغادي نديرها في واحد البواطه باش نديها معايا ان شاء الله لديك الخريجه صافي. كما كتشوفوا هنايا عرفتي راه جات زوينة، جات غزاله ما شاء الله. انا غادي نستفها في هاد البواطه هادي كما كتشوفوا، انا قطعتها باش ما تاخذش ليا l'espace صافي. من موراها غادي نخوي العصير في هاد القرعة هادي، هي اللي عندي جاتني كتسد احسن من الاخرى. كنت درت في الاخرى ولكن ما كتسدش، قلت اللهم ندير في هاد القريعه هادي صافي. هنايا شدينا الطريق باش نمشيو للجريده. هي غابه كبيرة وفي نفس الوقت جرده، يعني ماشي غابه خاوية انما جرده كبيرة فيها الشجر وكذا. المهم نتوما غادي تشوفوا معايا، وفيها الالعاب فين يلعبوا الدراري الصغار كما كتشوفوا. كانت خاوية صراحة. مشينا في واحد النهار اللي صراحة ما كيكونش عامر، يعني كتكون الدنيا خاوية، وكانت صراحة زوينة ملي كتكون خاوية، يعني كيكون واحد ال calme وواحد الجو بشكل اخر. هنايا كما كتشوفوا معايا كنصور معكم شوية ديال تشوفوا الاجواء هكا، وبدينا كناكلوا هنا داكشي اللي جبت. صافي. هنايا بعد ما غادي ناكلو ونساليو، من بعد غادي نمشيو ندورو شوية وغادي نشارك معكم بزاف ديال الحويجات. صافي. من مورا ما كلينا الحمد لله بغينا ندورو شوية، وتلاقيت مع هاد النبتة هادي ديال الالوي فيرا. كما كتشوفوا انايا قطعت منها، ما عرفتش واش غادي تصلح الوصفات هكا الوصفات الطبيعية ولا لا. المهم لقيتها في هاد البلاصة هادي وقطعت منها واحد شوية حتى نجرب ونشوف واش غادي تليق ولا لا. المهم الا عرفتوها خليو لي في التعليقات واش تصلح ليا الوصفات ولا ما تصلحش. نتوما كما كتشوفوا لقيتها غير في هاد الجرده هادي نابته مزروعة هنايا، ما نعرف كيفاش. المهم هذا هو الشكل ديالها كيفاش، وديتها معايا للدار. انا غادي نقطعها معكم باش تشوفوا كيفاش دايرة من الداخل. المهم هنايا راني درتها في واحد البلاستيكه وجبتها معايا حتى نشوف الا كانت غتصلح الوصفات الطبيعية هذاك، وما كانتش غتصلح هو هذاك. هنايا انا جبتها معايا للدار، غندير لكم واحد الفيديو صغير باش تشوفوا كيفاش دايرة من الداخل. هي راه aloe vera، aloe vera يعني داك الجيل ديالها هو اللي كاين في الوسط، ما ناشفاش، باقا خضرة كما كتشوفوا راه مازال خضرة. انا هنا ما غسلتهاش، هي خص في الاصل انني نغسلها قبل ما نقطعها. المهم انا بغيت غير نوريكم بلي راها خضرة من الداخل، يعني فيها داك le gel ديال ال aloe vera كاين. المهم تتخليو ليا في التعليقات واش تصلح ليا الوصفات ولا ما تصلحش، يعني عندك تكون مضرة ولا شي حاجة. حيت كما شفتوا راك شفتوا البلاصة فين كانت نابته. صافي ندوزو نكملوا الخريجه ديالنا. داك الفيديو الصغيور غير باش نوريكم نوضح لكم وتشوفوا زعما ديك النبتة هذيك اللي لقيت. هنايا بقينا هكا كندورو شوية وبانت ليا هاد الشجيره هادي ديال الصنوبر. هنا راه كاينين بزاف كما كتلاحظوا، كاينين بزاف ديال الشجيرات هنا مغروسين. المهم بلاصة زوينة بزاف صراحة ومكالميه، وجينا مع الوقيته اللي ما فيها حتى شي واحد، يعني خاوية كندورو غير بوحديتنا والامن بطبيعة الحال. شوفوا هنايا داك الصنوبر كيفاش داير ما شاء الله، مفتح متناشف، الشكل ديالو صراحة زوين بزاف. صافي موراها غادي نبقاو ندورو هنا وندورو هنا. المهم. غير كنتساراو ونبدلو شوية الجو والروتين ديال الدار اللي صراحة كلشي كيطلع ليه في راسو، ولا بد مرة مرة نخرجوا. وهنا جينا البلاصة ديال الالعاب، كما كتشوفوا الدنيا خاوية ديال بصح، ما كاين حتى شي واحد صراحه، كنا غير حنايا وكانوا الامن حدانا والحراس ديال ديك البلاصه. وصافي بقينا كنلعبوا هكا شوية في الالعاب ضروري. هنايا كنوريكم الاجواء كيفاش دايرة، صراحة ما شاء الله زوينة بزاف، خصوصا في وقت الربيع كتكون احسن، كتكون الدنيا كاملة خضوره. هنايا وقت الصيف صراحة وكانت الشميشه والحال سخون، ولكن مهم على العموم خرجنا. مهم كما كتشوفوا الاجواء ديال هنايا هكا زوينة بزاف ديال هاد الجريدة هادي. هنايا عاود جينا البلاصة ديال الالعاب، هنا جينا الزعلوله وتلاقينا مع هاد الفكرون هذا السلحفات كما كتشوفوا كيتمشى بشوية، ومسكين فاش شافني كنصور فيه كيتخشى، كيدخل في ديك اللي على ظهره، كيدخل لها بحال هكا خايف مسكين. وواحد اللحظة هزينا بحال هكا هو يتخلع، بغى يدافع على راسو. هو كتعرفوا ملي كيبغي يدافع على راسو كيبغي يعض، جاب الله كان صغيور ماشي شي واحد اللي كبير، وما لعبناش به صراحة بزاف، خليناه على خاطرو مع مسكين خايف صافي خليناه صافي. وكملنا الدوران ديالنا. انا كما كتشوفوا كنصور لكم الاجواء شوية من هنا شوية من هنا. المهم بعض اللقطات نوريكم كيفاش دازت الخريجه ديالنا، صراحة دازت زوينة، خريجة زوينة في هذه الجرده هذه. وكما كتشوفوا الاجواء ديالها كيفاش دايرين. هنايا غادي نوريكم شوية، ندوركم البلاصة مزيان باش تشوفوها كيفاش دايرة. مشات كتجري واخا فوقيته ديال الربيع كتكون زوينة، وفوقيته ديال الشتاء بالخصوص كتكون هاد البلاصة هذه كتكون غزاله. ولكن المهم حتى في الصيف راه باقي الربيع هنا كما كتشوفوا، باقي ما يتشاف زعما. ايوا صافي غادي نخليكم مع الفيديو، وان شاء الله نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ولا عجبكم ما تنسوش الاشتراك وتفعيل زر الجرس و like و commentaire، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد وفي خريجة جديدة.